السلام عليكم. ربما تقع في بعض تلك المواقف الخطيرة وتفكر في كيفية إنقاذ حياتك، فماذا ستفعل إذا تقابلت وجها لوجه مع حيوان مفترس أو وقعت ضحية لمجرم أو بعض اللصوص؟ لذا من الأفضل أن تركز معي في هذا الفيديو لاستكشاف 6 حيل رائعة لإنقاذ حياتك في المواقف الخطيرة. سادسا، حيوان الكنغر. بلا شك وقوعك ضحية أمام حيوان الكنغر يكون أمرا خطيرا، وإذا شاهدت فيلم الكنغر جاك ستعرف أن ضرباته قوية جدا. أولا عليك معرفة أن تلك الحيوانات فقط تهاجم الأشخاص الذين يغزون أرضهم، لذلك من الأفضل أن تتراجع ببطء وتجنب الجري أو عمل أي حركات تعني أنها تهديدا لهم، لأن كل هذا سيؤدي إلى إثارتهم. وتذكر حتى لو كنت بعيدا يستطيعون ملاحقتك لأنهم يقفزون لمسافات طويلة. خامسا، الأسد. يبدو أن وقوعك كضحية لحيوان الأسد أمرا مستبعد، ولكن إذا حدث لك فماذا ستفعل إذن؟ ركز جيدا في تلك الحيل التي تستطيع إنقاذ حياتك. إذا واجهته وجها لوجه تمعن في النظر جيدا له، لأنك إذا أدرت ظهرك ورجعت للخلف سيهاجمك. واحدة أخرى أيضا، حاول أن تظهر أكبر من حجمك الطبيعي فيمكنك رفع ذراعيك، أو إذا كنت تمتلك معطفا سيكون رائعا. ويمكنك أيضا تخويف الأسد بعمل أصوات قوية، فبهذا ستخدع الأسد وتجعله يبعد عنك. رابعا، الفيلة. على عكس الأسود تتميز الفيلة بأنها ذكية وودودة، ولكنه لا يجب أن تثق بها كليا، لأنه من الممكن أن تهاجمك، فيجب الحذر من الإناث التي ترعى صغارها. وإذا تواجدت مع أحدهم انتبه جيدا للحركات التي يفعلها. على سبيل المثال، إذا أرجع أذنيه للخلف وهز بجسمه فهذا يعني أنه يحاول تجنبك. وأيضا يمكنك منع الهجوم بالاختباء خلف صخرة أو شجرة، ولكن تذكر أن تتحرك ببطء حتى لا يفهم الفيل أنك تتحرك لتأذيته. ثالثا، وحيد القرن. بالرغم من ضعف قدرتهم على الرؤية إلا أنها تستطيع الجري قرابة 60 كيلومترا في الساعة. لهذا إذا أراد أحد هذه الحيوانات مهاجمتك فإن أفضل طريقة للهروب منهم أن تجري حول شجرة أو صخرة أو أي أشياء قد تعيقه عن ملاحقتك أو رؤيتك نظرا لضعف حاسة البصر لديهم. ثانيا، أسماك القرش. كل سنة يموت مئات الأشخاص على الشاطئ بسبب تلك الأسماك، ولكن هناك خبر جيد أن نوع تلك الأسماك بلغ 150 نوعا، وفقط منهم 20 نوعا فقط قد يهاجمون البشر. ولعلك تسأل الآن لماذا لا تهاجمون تلك الأسماك؟ بالطبع لأن الإنسان ليس طعامه المفضل فيتركه، وإذا وقعت فريسة له سيكون من الصعب الهروب منها. ولكن هناك بعض الحيل ستساعدك في هذا الموقف. أولا، تجنب التبول أو تنزف في الماء، لأن هذا سيجلب تلك الأسماك ناحيتك، فلديها القدرة على شم الرائحة على بعد كيلومترات. وإذا واجهت سمكة القرش وجها لوجه تجنب إعطائه ظهرك أو الهروب مذعورا، لأنك بهذا ستبدو فريسة سهلة، ومن الأفضل أن تتحرك ببطء. أولا، الأصفاد أو القيود. عادة ما تستخدم من قبل رجال الشرطة، ولكن أيضا تستخدمها المجرمين أو اللصوص مع ضحاياهم. وإذا وقعت ضحية لهؤلاء المجرمين وتم تقييد يدك بتلك الأصفاد لا تقلق، هناك بعض الحيل التي ستنقذك في هذا الموقف. إذا كنت تمتلك إحدى دبابيس الشعر التي تستخدمها الفتيات أو دبابيس الورق فستكون مفيدة لك. قم بثني إحدى طرفيها بهذا الشكل. الآن قم بوضعها في ثقب القفل حتى تستطيع فتحها بسهولة تامة. حسنا، الآن شارك بطريقات مع تلك الحيل قد عجبتك. إن عجبك هذا الفيديو قم بضغط زر اللايك واشترك في القناة لدعمنا ونستمر في نشر المزيد إن شاء الله. إلى اللقاء.